هادشي معايا logique حتى هي جديده. تبارك الله، عندك شي arrivage اليوم جديد هنايا؟ اييه، كاين فيها سيدي 120 ماكينة الصابون بمختلف الالوان، الرمادي وكاين سيدي الابيض وكاين الكحل. واش كاين شي نقا بعدا؟ هذاك الشيء نقي وجديد، وراه اخر موديل في سامسونج وفي LG. واش اللي عندك في الثلاجات؟ في الثلاجة كاينه عندي واحد 36 ثلاجه امريكان جوج البيبان، وبالنسبة lave-vaisselle عندي 60 lave-vaisselle حتى هي بمختلف الالوان والاحجام، الصغيرة والكبيره. ال combiné اللي كيسولوا عليها الناس وال combiné اللي بزاف. كيسولوا عليها الناس راه دخلت بواحد الكمية جد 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 محدوده. داكشي علاش كنصح الناس يجيو sur place، يجيو للمحل باش يختاروا. اللي جا الاول هو اللي غادي ياخذ les combinés. اش عندكم اليوم هنا؟ Alors اسيدي، اليوم حنايا في تاريخ 4 juillet، عندنا هنايا ان شاء الله بحول الله 120 ماكينة ديال الصابون، وعندنا سيدي 35 réfrigérateur américain، ثلاجه امريكان، وعندنا 60 lave-vaisselle. بالنسبة للبيض فيهم الكحل، فيهم كاع les couleurs، ولكن داكشي limité، يعني الناس اللي موصيانا على les couleurs précises، donc يجيو parmi les premiers باش يلقاو la couleur اللي كيحبوا. كايبان لي كاين ما يدار. كاين، اللهم لك الحمد. علاش هادي الشكل ديالها داير بحال هكا؟ حيت سيدي هذه كتكون encastrable هذه. كيفاش encastrable؟ Encastrable، كيكونوا الناس بانين ليها déjà البلاصة ديالها، وكتجي encastrée باش كيدرج هذا الفوق ديالها، وهنا كيدرج بال MDF، هذه كتسمى encastrable. علاش فاش ماركة هادي؟ هذه سامسونج اللي هضرنا عليها قبيله، هي SmartThings، كي قلت لك قبيلة راها ال version الاخرانية ديال سامسونج هي هذه. هذه اللهم بارك لها دايرة 9000 درهم. اللهم بارك. وعندكم نتوما؟ وعندنا حنايا هنايا راه à partir de 4000، 4500، 5000، على حساب ال capacité ديالها وعلى حساب les promotions اللي كتلاقوا. هذه ها هي راها ماركة المان، راه معروفه، هاي جديده، اللهم بارك، باقا في l'emballage ديالها. وكي قلنا لك قبيلة كاع les machines جبناهم de dernière version، jamais utilisées، ما عمرها استعملت. في الكاميون. باقية السلعه، راه كاين 120 ماكينه. حاول تبين للناس باش ما تضربوش عليهم السلعة بحال هكا. كاينه 120 ماكينه. هذه ال QLED 85 pouces، حاجة صغيره، هذه 65، من 65، ولكن غادي تدخل السيمانة ولكن الماجيه. هذه راه 75. 75 pouces، ولكن كاينه 65 في LG. اه، هي اللي كاينه هنا. 65 هي كاينه في LG. اييه، هادو هما ثلاث. هذه الثلاج امريكان اللي قلت لك دخلوا، اللهم بارك، راه باقي جداد، باقي en bon état. ها سيدي، اللي بغيت تبرع عليا العبس، ها حل هادي. انا كتشوف معايا راه باقا جديده، باقا ب l'emballage ديالها. هادي كنخليها ب 11، واللي جا هو الاول يديها ب 10. تبارك الله. يلا، اللي جا هو الاول يديها ب 10. فين ورينا ديك الاخرى؟ هادي logique، هادي اللي عندك. تشوف معايا ال logique حتى هي جديده. تبارك الله. اللهم بارك، باقية ب les accessoires ديالها neufs، jamais utilisées، من l'usine ال UK ل British Equipment في مراكش. والثمن شحال؟ والثمن هذه هي اخر ثمن كندير لها 10000 درهم. واخا جديده؟ باقا جديده، bien sûr سنة ديال الضمانة اللي كتعطي الشركة ديال British Equipment. هذه ال logique حتى هي. تبارك الله. السلعة اللي جديدة، هذه الفايدة فيه كل شيء جديد، كل شيء جديد، كل شيء جديد، وما كاينش الروتوش هذه. كلشي العيسات. فيه garantie هاد السلعه؟ كل شيء garantie عام، كل شيء سنة ديال الضمان. وبالنسبة لناحيه المحل، فإذا انطلقتوا من جهة المسرح الكبير لمدينة مراكش، كتخليو محطة قطار على اليمين ديالكم، الشارع الحسن الثاني، كتوجهوا مباشره، غدوزوا على اسواق السلام على اليسار ديالكم، فعند الضو الاحمر غدوروا على اليسار ديالكم وغتخليو la maison Honda على اليمين ديالكم، غتوجهوا بضع امتار وغتبان لكم اللوحة الاشهاريه ل British Equipment. فاش تدوروا على اليمين وغتلقاو راسكم مباشرة امام المعرض الكبير ل British Equipment. حنا في انتظاركم طيلة ايام الاسبوع من 10 صباحا الى 10 ليلا. الى اللقاء.